كاينه حاجه، شوف، كاينه حاجه، لا جيت تتفرج الجزائر dépasser هذاك ال maillot، juste ما يصراوش المشاكل، ما يصراوش هذاك المايو، غير خطيك منه parce que ما يمثلش خلاص الجزائر. لا لا، ممنوع المايو. شوف، نعطيك حاجة برك. ممنوع في بلادك. المايو في الماتش تاع الجزائر، دقيقة رضوان. انا بلادك غنحترمها عادي جدا. ولكن ايوا حبيبنا هو اللي كان معك في السطاد. وهذا عادي. هذا المايو مش ما تقدرش تلبسو في la Coupe d'Afrique. السلام عليكم. اذا اشكال كبير الاخوان، اشكال كبير هو واحد العدد اللي اليوم باغي يجي يتفرج ومن حقه يتفرج، ولكن غيكون مضطر ياخذ. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راك؟ لا باس اخويا، مرحبا بك. مليح. الحمد لله، تفضل. تفضل انت قلت في ال live تاعي انا اللي نسول. غير رايك في هذا التصريح وهاد les conditions تعجيزيه، وانت من حقك تشجع بطبيعة الحال بلادك، تفضل. Très bien. انت من 5 دقائق قلت باللي tu penses pas que كاين liquide ولا les cartes de crédit ولا كاينين في الجزائر، كاينين بالانواع كامل، سواء محليه، كاين في الجزائر Visa carte كاينه في les banques algériennes كامل، تحب في la BDL، في ال BEA، banque extérieure، Visa carte، وتمشي في جميع انحاء العالم، juste تشارجي ال compte وتقدر ولكن ماشي تحول من كلشي الفيزا. انا مثلا ما عنديش فيزا، عندي ماستر كارد. ما كان ما عندناش ماستر كارد، كاينه Visa carte. دابا حنا عندنا فيزا وعندنا ماستر كارد. دقيقة معليش. و les banques algériennes راهم داخلين في ال système تاع ال SWIFT هذاك العالمي من 86. ولكن les banques algériennes خرجوا من ال SWIFT واحد المدة هذه. شوف، 86 ورجعوا 98. ايه، وخرجوا من ال SWIFT واحد المده، دابا ما عرفتش واش داخلين لل SWIFT ولا لا حاليا. اليوم 2025 كاين عادي، تقدر دير تحويلات دوليه، ماشي problème. الحمد لله، مزيان. دابا غير باش طيب، كاين جوج ديال les systèmes، كاين SWIFT وكاين un autre système اللي كيتعاملوا به les banques قلال، كاينين شي جوج كنظن ولا ثلاثه، كاين SWIFT وشي جوج اخرين، ولكن SWIFT هو اللي كيغطي 90% تقريبا ديال les banques في العالم. تفضل. Voilà، très bien. فيما يخص les conditions اللي parce que قريتهم انا، ça fait 2 jours ولا 3 jours، je pense que شغل ما يخصوش الجزائريين ولا ما يخصوش فئة كبيرة من الجزائريين، parce que تا كي تقول لي par exemple حطوا هذوك les pays اللي لازم لهم l'autorisation électronique ولا visa électronique، وتقول باللي par exemple في الهرم، انا par exemple هاني في ديسمبر جاي، ماشي شرط عليا نجي في الهرم، هذه premièrement. لا، ماشي شرط عليك، ولكن ما تطلعش من تما تتوري. دقيقة نكمل لك. هذاك يعود عندك passeport algérien. تماما. صحيت. وانت شوف، نعطيك معلومة تقدر تروح تكونفيرميها، كاين اكثر من 6 ملايين جزائري عندهم entre deuxième passeport و entre carte séjour في l'Europe ولا في الامريكان وفي المغرب. Déjà القانون يقول انه اي واحد عنده carte séjour في اوروبا، في l'État Schengen، ولا عنده visa Schengen، ولا résident في l'Australie ولا في les États-Unis ولا في كندا، ما يحتاج اصلا لا autorisation لا فيزا. معناها انت كي يجيك واحد algérien عنده passeport زعما امريكاني ولكن لا يجي تقول له لا، عنده passeport زعما امريكاني ولكن لا يجي تقول له لا دير. ما كاين ماشي ما كيحتاجش autorisation ولا فيزا، غيحتاج le passeport وغادي يجلس هنايا 90 jours، 90 يوم الا كان معفي من الفيزا، 90 يوم. معليش، donc انا par exemple نجي le 25 ديسمبر، الجزائر تلعب le 28 normalement، نجي راح نقعد من le 28 حتى la fin، راح نتفرج les matchs كامل، وإلا وصلنا la finale، donc انا مش حنديباسي automatiquement 90 يوم وما نحتاج اصلا هذه. Le passeport اللي غتجيبيه جزائري؟ عندي deux passeports، نجيب ال deuxième passeport، est-ce que نحتاج؟ لا، الا تجيب فرنساوي ما تحتاجش. ماشي فرنساوي، ما عنديش فرنساوي، انا قلت لك برك supposons un autre. على حساب واش معفي من الفيزا ولا لا. معفي من الفيزا. شوف، راني فهمتك، قلت لك passeport étranger. Passeport étranger ما يحتاجش فيزا تاع المغرب. لا لا. وواحد résident في l'État Schengen ولا في les États-Unis، في كندا، ما يحتاجش اصلا الفيزا le Maroc. كاين des pays اللي كيحتاجوا اليوم الفيزا، كاين راني des نهضر لك جزائري، قلت لك كاين plus تقريبا، هو العدد التقريبي 6 ملايين و300 اللي عندهم entre deuxième passeport وعندهم وش اسمه، وعندهم la carte séjour، اللي عندهم في الدول اللي سمحت لها المغرب انها تدخل sans visa، l'État européen، la communauté Schengen، كندا، l'Australie، انا سميت لك غير هادو، و les États-Unis. دركا كي يجيوك par exemple، نعطيو في مثال، يجيوك 50,000 عندهم هاد الشروط، ما يحتاجوش اصلا هذه l'autorisation. لا، ما يحتاجوهاش. هذه l'autorisation، voilà، très bien، هذه l'autorisation على الناس اللي عندهم passeport algérien، سواء جاك من l'Europe ولا جاك من الجزائر. هذه ماشي على هادو، والناس هادو قلال. Donc الخطوه اللي دارتها المغرب، نقولوا حنا حبوا par exemple حبوا يستفادوا من la Coupe d'Afrique، يقول لك لازمك تروح l'hôtel، لازمك par exemple قادر ينقص في le billet مع la RAM باش تركب في la RAM، يدير لك يديروا des كاين des méthodes اللي يديروهم. انا تفرجت la Coupe du monde، تفرجت تسمى شفت déjà، عندي شويه، عندي une idée. Donc هذه حاجه normale، بصح باش تكون على بالك راح يجيو تونسيين، راح يجيو، mais الحضور الجزائري حيكون كبير. زعما دير Coupe d'Afrique بلا les Algériens مش حتصلح، راح يكون بنينا لكم ملعب. راح يكون لكم ملعب. راح يكون logiquement و normalement راح يكون يعني ثاني اكبر حضور جماهيري بعد المغاربه، حنكونوا les Algériens في المغرب، parce que déjà رحت انا la finale في مصر اللي لعبنا في مصر، تقريبا 25,000 داروا déplacement باش راحوا شافوا la finale. برك حبيت نقول لك برك بلي هادوك الشروط complets، دير في حسابك انه كاين اكثر من 6 ملايين شخص ما راحينش اصلا يسالوا لا واش هما شروط لا ولا يديروا réservation، يشريو les billets ويجيو directement. ولكن حنا نبغيو حتى ديال الجزائر، حيت هما il faut ما خصهمش يكونوا exclus. ما كرهتش حتى انا الجزائري اللي في وهران وعنده الامكانيات حتى هو يجي يتفرج. Bien sûr يقدر يجي، mais قلت لك كاين، قلت لك كاين بزاف les Algériens، ما نحكيوش، bon، اللي راهم في l'Europe راهم في l'Europe ولا في les États-Unis ولا، mais كاين بزاف. دركا انا راني في الجزائر، ما نحب نجي الجزائر تما ما تطبقش عليا الشروط. كاين بزاف اللي راهم يطلعوا يهبطوا بصفه عاديه. غير المهم راك في الجزائر دابا، ماشي في شي بلاصه. ايه، دركا راني في الجزائر، ادخل ال profil تاعي، ادخل ال profil تاعي شوف. لا، ماشي ضروري ال profil، المهم انت دابا في الجزائر باش ما تقولش راك برا ديال. لا، عادي. هادي غير هادي في تيليجرام، تدخل تشوف البلاصه وين راك، ماشي ما جبتش حاجه كبيره. ما يهمش، ما يهمش، ما يهمش. المهم ادخل ال profil تاعي تعرف مانيش عايش في الجزائر. لا، ماشي مشكل، ما يهمش. شوف، المهم هو انه مرحبا بك خاي، اجي، انت ما عندكش اشكال في هذه l'autorisation؟ قلت لك انا ما عنديش اشكال، قلت لك انا ما عنديش اشكال، انا وكاين معايا الالاف ما عندهمش اشكال في l'autorisation، donc مش راح يكون مشكل. مش راح يكون عائق باش يتعمر ستاد اللي تلعب فيه l'Algérie. En plus normalement تعطيونا ستاد كبير، هذاك صغير اللي عطيتوه لنا. وبيني وبينك هذاك راه اصلا ما كانش داخل كاع اصلا في كاس افريقيا، هذاك راه تحدي. معليش، normalement نلعبوا كون عطيتونا par exemple مراكش، ça va، 40,000 ولا je pense يلعب فاس، اكادير. القرعه جابتك في الرباط، قرعه. دابا هو سير مبدا رضوان، التطبيق ديال يلا. اشرح له. سير رضوان، التطبيق يلا ما عنده علاقه ب l'autorisation اللي كتهضر عليها. كنهضروا على التصريح الالكتروني ديال السفر ولا تصريح السفر الالكتروني، هذاك معنيه به هذه الدول هذه. اما تطبيق يلا معنيين به جميع المشجعين من جميع الدول، انتهى الامر. يعني هذا التطبيق Normal، هذه داخل له، داخل له، بلا لا يطري لك. Normal، ندخل واضحين. للتطبيق وراه problème، ندخل للتطبيق وراه problème. والتطبيق ديال المخزن تحملوا المسؤوليه انتم، شغلكم هذاك، اش ندير لك أنا؟ ندخل normal. اسمع اسمع، جزائري ما تقولوا لا مخزن، لا ماشي مخزن، نجي انا جاي نتفرج la Coupe d'Afrique، ماني جاي ندير الحرب. الاعلام ديالك اللي كيجلس القوجعه والكولاسه والصهيانه والجوساسه والقجع وما عرفتش كيفاش. انا نشري billet ونجي نتفرج ونروح l'hôtel وندور وما كاينش اللي يهضر معايا. بالعكس، وغتكون مؤمن. المهم المخزن حاضيك وصافي، هذا هو اللي مهم عندنا. ما يهمنيش هذاك المخزن، هذاك بالنسبه ليك، انا بالنسبه لي جاي نتفرج la Coupe d'Afrique. ايوه، ولكن ولكن راه هنايا ستطبق عليك قوانين المخزن. لا، غير بلاتي. يا حبيبي، راك في اي بلاد تسافر لها، دقيقة رضوان، اي لا، بلاد غير باش- تسافر لها طبقوا عليك القوانين تاع هذيك الدوله. Normal. انا مانيش نجي للمغرب نحبوا يطبق عليا قوانين تاع دولة واحدة اخرى. لا. لازم تحترم الدولة اللي راك فيها. وغادي تجي وغادي يحميك ذاك المخزن وغيستقبلك احسن استقبال في المطار، واحتاجيتي اي حاجة توقف عليه في ال feu rouge غادي تسولو وغادي يجاوبك وغادي يحميك ويوصلك فين ما بغيتي، وغيقول لك au revoir ويكاشتي لك merci beaucoup، à très bientôt ان شاء الله. عادي جدا. حاجة logique، normale هادي. علاه دي حاجة مش logique؟ حاجة logique انك كي تكون في بلاد تكون normal محمي. انا رحت فرجت الجزائر في l'Afrique. عادي، normal. إيه، normal normal، إيه، حاجة normale هادي في الدول كامل. دوكا ولا تقول انا بلي انا دولة نحترم نفسي وعندي كدا وبنيه تحتيه ولا اخر، donc هاد الحوايج دوك حيكونوا logiques بلا ما تجي تقول ملي زعما انا راح نتفرج في la Coupe d'Afrique، est-ce que ما نقدرش نلقى اوتيل؟ لا بالعكس، ولكن خصك تريزيرفي من دابا، لان علاش؟ راه كتعرف راه غيجيو عندك، الا قلنا 50,000 Algériens غادي يجيو. قلتي دابا انت قلتي نقولوا غتجي غير 25,000 مواطن جزائري. في premier tour مش حين يجيو بزاف، maximum واحد هكاك 20,000، 25,000 premier tour. 25,000، عرفتي بزاف د المنتخبات كاينه في الرباط. خص دابا ابتداء من دابا قبل ما يطلعوا les billets. دابا ما عرفتش les hôtels شحال دايرين، شفت قبيلة 1000 اورو، ولكن خص من دابا الانسان يبدا يفكر لانه راه ديسمبر قريبه. كاين يا رضوان اسهل. دوك انا مانيش جاي، يعني جاي déjà ل un pays par exemple اللي فيه السياحه، donc BnB. les hôtels كاينين، ماشي حيكون problème، مش حيكون problème في الاخر. مش كاين اللي حيجيب par bateau، كاين كل واحد كيفاش يجي. Donc ما راح يكون problème لا تاع transport، ما راح يكون problème تاع l'hébergement parce que انا قلت لك حاجة وحده، خصك دابا حاول تفكروا انه ابتداء من دابا تريزيرفيو. علاش؟ باش يكون شوية moins cher. هاني فاهمك، هاني فاهمك. الا كاين هذا le système، كاين système هذا، ما على باليش انا كاين des pays ولا des احنا عندنا لا لا. كتريزيرفي. دوك نفهمك حاجة. Booking عندنا. يكون Booking. فاهمك. Airbnb، كلشي كاين، وعندنا la réservation par fax، par téléphone. Airbnb، دقيقة رضوان، رضوان دقيقه. Airbnb ماشي les hôtels، Airbnb c'est généralement les appartements. شيء غير مقبول. انا قلت لك زعما كاين Airbnb وكاين Booking. معليش، دوك زعما même Booking فيه les appartements، est-ce que يقدروا؟ parce que انا قريت في la liste تاع الشروط يقول لك réservation d'hôtel ولا hébergement. الا واش يعني ب hébergement؟ L'hébergement انا ما قريتهاش بصراحه، ما عرفتش. نعاود نقراوها الا بغيتي امين، نعاود نقراوها. انا شفت هكا طلعت لي بلي في القوانين يقول لك réservation d'hôtel ولا hébergement، ماشي في تاع la RAM هادي، انا شفتها في sur internet طلعت لي. لا، l'hébergement ما قريتهاش انا. شوف. لا لا، هادشي ما كاينش هنايا السي رضوان كاع نهائيا، ما اظن لا على ماشي في تاع la RAM، ماشي في تاع la RAM، non، ما قريتهاش انا في تاع la RAM. طلعت لي enfin طلعوا لي هكا des articles، قريت à peu près، mais bon هذا هو الشيء اللي حبيت نقوله لك. اذا كانت l'hébergement، اذا كان l'hébergement كيعني انه اذا عندك واحد من عائلتك مثلا في المغرب فهو كيدير لك une autorisation، كيقول بانه انا غتمشي لاوروبا ولا في شي بلاد اخرى، يصيفط لك un hébergement، كيقول لك بانه ما عرفتش اذا كانت، ما عنديش معلومه، ما عنديش معلومه. زيد كاينه حاجة حبيت نسالك فيها. قريت باللي à partir من le 25 يابليكيو هاد الفكره. الناس اللي يجيو par exemple le 20 كيفاش يديروا؟ ما مابليكياش عليه. تسمى نقدر نجي 2 jours، 3 jours قبل؟ جيت. ما نهضرش على روحي. ما نهضرش على روحي، يعني اي واحد راح يجيك قبل. Bien sûr. يعني انت ما تشوفش، معليش، ما تشوفش انه par exemple حنا نقولوا خلينا من تاع داروها على الجزائريين parce que كاين la masse وكذا، نقولوها من le côté commercial، داروها باش يدخلوا بها الفلوس. ما تشوفش باللي فيها بزاف ثغرات؟ نقدر نجي قبل، ما عنديش passeport algérien، نجي بلا ال passeport، معناها ما كتستفاد معايا والو. لا، واجي ومرحبا بك، حنا راه بلد سياحي، حنا راه راك فاهم، على بالي، اني عارف. نحكي على هاد الشروط داروهم. نقولوا commercial باش يدخلوا الفلوس، parce que قال لك السعر تاعها 200 درهم normalement. لا، اش غيدخل؟ اش من الفلوس غيدخل معاك هو؟ كي تبيع par exemple 30,000، كي تبيع لهم غير ب 20 اورو، اي c'est déjà حاجة كبيره. شحال هي؟ شحال؟ دخل فلوس، حسب 30,000 على يخلص كل واحد 200 درهم. دير لي امين 30 في. 30000 في 20 في 200 درهم، 30000 ضربه لي في 200 درهم. زيد لها زوج زيروات، 3 ملايين. نشوفوا زعما شحال غادا تجي كاع. 3 ملايين نقولوا غير. 30000 اش؟ 30000 مشجع في 200 200 دينار، في 200 200 درهم. 2 ملايين. 20. 200 درهم. 200 درهم. اه تبارك الله، راه 6 المليون د الدرهم هذيك. يعني ديك الدار اللي مقابله مع الملعب، دابا ملي غتجيو تفرجوا، داك الصف ديال الديور اللي مقابل مع الملعب كيسوى اربعة ديال المرات هاد الشيء هذا. انت بصح معليش معليش، دوك هادي واش فهمتيني؟ وحده. غير واش فهمتيني ولا مازال ما فهمتينيش؟ فاهمك، راني فاهمك. انت كي دير فيزا دوله كاينه دولة touristique، كي دير الفيزا le visa، le prix تاعها يكون symbolique généralement. انت على بالحساب تاعك تا مش راح يدخلوا دراهم كبار، ولكن شغل كيفاش نقولوا، شغل راك تدخل une partie منا، تدخل une partie par exemple من التحويلات الماليه، تدخل une partie من les hôtels، تدخل من les taxes، من les procès، غدوه les locations de voitures. راك شفت déjà غير في الماتش تاع كازا الناس كراو سيارات ويدوروا بهم، location de voitures يولي يخدم، donc les restaurants يوليو يخدموا. هاك الطاكسي ما تقدرش تقول même la taxe تاع restaurant نقولها صغيره، ما تقدرش تقول انت انا راك دخلت 6 مليون ولا 10 مليون غير من les taxes تاع les restaurants، ماشي فلوس. تلم 10 منا، 20 منا، 30 منا. انت ماكش دير la Coupe d'Afrique، هذه صدقه راك مديرها تدخل منها فلوس. Normal، ولكن واش كتظن انت انه 20 اورو، يعني الا كانت، انا ما عرفتش الثمن شحال دايرين لها، واذا افترضنا انها 200، ها؟ Normalement 200 درهم هكا شتا. انا ما عرفتش، ما بصراحة ما عنديش معلومه. اذا كانت 220 200 درهم هاي symbolique، شنو هي 200 درهم؟ ها ما انا قلت لك symbolique، كاين اللي يدير symbolique، كاين اللي non، كاين اللي profite. كاين اللي يدير plus، mais juste قلت لك باش كيفاش نقولوا، باش نوضحوا الرؤيه، انه تقدر تقول 80% من الناس اللي حين يجيو يتفرجوا ما مش معنيين بالشروط هذه. هذه اللي حبيت نفهمها لك. Donc الا كانت commerciale راح تكون فاشلة من جهه، من ال côté algérien و même les Tunisiens كاين بزاف en Europe. لا. اذا كانت عندها خلفيات اخرى كيف كيف، parce que واحد يجيك algérien عنده passeport امريكاني par exemple ويدخل امريكاني ومن بعد Algérien يدخل بالمايو تاع الجزائر ويشجع الفريق. هذا هو ال problème. بالعكس بالعكس، الامريكاني راه غيصرف الفلوس، مرحبا به، غيصرف الدولار. Mais تاع l'application non، مليحه، تشري فيها les billets، تشري منها les billets. Exactement، l'application، لا لا، l'application ما فيهاش ال billet. Non، فيها les billets، تقدر تشري. لا، l'application فيها ال Fan ID، ما فيهاش ال billet. و les billets كيفاش يتباعوا les billets؟ Billet في le site ديال la CAF، ما عندوش حتى علاقة ب l'application. شوف، انا généralement ديبلاسيت مع الجزائر دائما، حنا كي تلعب الجزائر à l'extérieur ندخلو، حنا ندخلو باطل، les Algériens ندخلو باطل. Par exemple ولا عطيتونا par exemple 20000، la fédération ولا ال ministère هما اللي يشريو هذوك les 20000 ويمدوهم les supporters les matchs كامل، jamais. ديبلاسينا سواء في les clubs ولا في l'équipe nationale. دابا تغيرات، لان وليتي كتشري ال QR code، كدوز التليفون، ما بقاش داكشي ديال الورقة و non، هادشي. كيف كيف، même هذيك، même بال code QR تقدر تامبريميها. انا تفرجت قطر والجابون، la finale تاع la Coupe de l'Asie، كيف كيف من ال site شرينا les tickets ومن امبريميناهم دخلنا بهم، غير سكاني ال code QR، تحب تامبريمي، تحب في التليفون، دبر راسك. المهم شوف خويا، بالجزائر مرحبا بك اخي، اجي وجيب معك فلوس ومرحبا بك اخي ديالي. كاينه حاجه، شوف، كاينه حاجه، لا جيت تتفرج الجزائر dépasser هذاك المايو، juste ما يصراوش المشاكل، ما يصراوش هذاك المايو، غير خطيك منه parce que ما يمثلش خلاص الجزائر. واش المايو، انا راه في واحد البلاد، شوف، انا حتى نهار الماتش واحد البلاد ديال الحريات، كون كان المايو ممنوع ممنوع ما غنخرجش به للشارع. لا لا، ممنوع المايو، شوف نعطيك حاجة برك. ممنوع في بلاد. المايو في الماتش تاع الجزائر، دقيقة رضوان. وبغيت انت راك صحفي. لا، ما صحفيش، انا تيك توكي، صحفي في الصباح. المايو انا معليش، ماشي. اسمع لي، المايو انا في بلادي كيف ما انت في بلادك، قول غربيه، قول شرقيه، قول جنوبيه، قول اللي بغيتي، انا في بلادي كنلبس اللي بغيت. ناكل اللي بغيت ونقول اللي بغيت. بلادي ما يمكنش تجي من بلادك تفرض عليا شنو نلبس انا في بلادي، ما يمكنش. Très bien. شوف، انت راك في بلادك، واحد ما يقدر ما يقول، واحد ما يقدر، صح، très bien. انا بلادك كنحترمها انا. ولكن شوف، انا بلادك كنحترمها عادي جدا. ولكن ايوا حبيبنا هو اللي كان معك في السطا. وهذا عادي. هذا المايو مش ما تقدرش تلبسو في la Coupe d'Afrique. علاش؟ هذا راه غنفرقوه على المنتخبات الافريقيه. علاش؟ هذا راه غنفرقوه على المنتخبات الافريقيه. سد المايك، سد المايك. شوف، مثلا الجزائر لعبه مع المريخ. اسمع امين، هذا ماشي غنلبسوه، هذا غادي نفرقوه على المنتخبات الافريقيه، المشجعين كلهم غيلبسوه. آه الله، دابا مثلا الجزائر لعبه مع المريخ، مع زحال، مع جزيرة الوقواق. انا باغي نشجع المريخ، باغي نشجع زحال، باغي نشجع جزيرة الوقواق، وغادي ندخل وسط منهم ونلبس هذا المايو ونهز الخريطة المغرب بصحرائها الشرقية بطبيعة الحال، ومن حقي وانا في بلادي. كيفاش انت غادي تقول لي ما نلبسش انا المايو؟ ما يمكنش. يروح كي تكمل نجاوبك. جاوب دابا، صح، واضح كلامي، غير جاوب. صح، دوك نجاوبك، هيا très bien. انت كي تقول واش كي يلعبوا deux équipes في الستاد ما نقدرش انا نشجع l'équipe، تقدر تشجع l'équipe اللي تحب، ولكن هاد التظاهرة اللي حتكون في بلادك هذه تظاهرة تاع الكاف، وتمشي بالقوانين تاع الكاف اللي هما القوانين تاع la FIFA. قوانين هادو راني نقول لك انني متفرج، déjà متفرج، ماشي la première fois اللي حنجي نشوف تظاهر، راني قلت لك شايف حتى la Coupe du Monde. وقوانين تاع الفيفا تمنعك. شفت الماتش تاع الجزائر وتفرج، شفت الجزائر ومصر لعبوا في العين. تمنعك مناش؟ غير باش نتفاهم. دقيقه، دقيقة نكمل لك. لا. دقيقة نكمل لك. اسمع ليا، كتمنعك انك دير un message politique، on est bien d'accord؟ ماشي message politique، خليني نكمل لك رضوان باش تفهم. Absolument rien à voir avec la politique، هذا ما عنده حتى شي. خليني نكمل لك، معليش، خليني نكمل لك. صح، انت كي تروح تفرج تظاهرة تبع la FIFA ولا la CAF ولا الاتحاد الاسيوي ولا واش حبيت، قانون تاع الفيفا باش يمنع الاحتكاكات بين les supporters، يمنعك normalement المنظمين. يسمعني، خليني نكمل لك. المنظمين لا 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 لا، هذه ما عندها حتى علاقة باحتكاك. على نهار، اسمع ليا، على نهار دخلت انا للمقابله اللي دخلنا كان شي احتكاك؟ دخلنا لبسنا un maillot. احتكاك، كان احتكاك، شفنا les vidéos اللي شفناهم كان فيهم احتكاك. هذوك اللي جاو هما اللي حماق، حنا مالنا؟ بنادم هبيل. انا راح نعطيك شوف. شوف شوف رضوان. اسمع، لا لا لا، بلاتي باش نشرح لك. هذاك الاحتكاك اللي شفت انت، اللي قريتي انت قراءتك كيفاش انت عطاوك الفيديو، اما حنا تفرجنا في الماتش بالعكس ما كان احتكاك. دخلنا باذن السلطات، خرجنا باذن السلطات، شجعنا مع الشباب الجزائري، وسط منهم تصوروا معنا الشباب الجزائري عادي. انت بالنسبة لك كانت احتكاكات؟ ما كانت حتى شي احتكاكات في الملعب، ما كانش اصاحبي. خليني نجاوبك بصح، عطيني غير 60 secondes بدون مقاطعه باش نجبد لك خلاص على المايو. باغي واحد الحاجه، دابا كتظن انت كتظن انت دابا، انت كجزائري بعقلك كتبان كتظن انا مشيت للملعب وانا عارف انه سلطات بلادي كتوجد واحد الحدث كبير. غادي نمشي للملعب باش ينوضوا الاحتكاكات، كتظنها انت في بالك؟ انا خليني نجاوبك، بشوف جاوبني وعاد. معليش، اسمعني دقيقه، جاوبني، اسمعني دقيقه. دابا انت لا، ما ديرهاش، انت ما ديرهاش. لا، واحد. ماكش رايح باش دير problème. ها انا اولا صحفي، ثانيا انسان مواطن نقي، ثالثا وسط بلادي، واللي بلادي خصني نعاونها باش تشجع كاس افريقيا، ما نمشيش ندير احتكاكات. فهمتيني ولا ما فهمتيني؟ صح، خليني خلاص، دوك انا هاني جاوبتك. خليني نفهمك حاجة بقى. هاد المظاهرات العالمية complet، la Coupe d'Europe يا سيدي. راح نلعبوا la Coupe d'Europe، وراح انا ورضوان نتفرجوا la Coupe d'Europe، راح نتفرجوا par exemple l'Angleterre مع الالمان، نتفرجوا l'Angleterre مع الالمان ونلبسوا par exemple انا نلبس المايو تاع الجزائر وانت تلبس المايو تاع المغرب، ما يخليوناش ندخلوا pour une simple raison. هاني جايك، هاني جايك، هاني جايك. Pour une simple raison، القوانين تمنع انك تلبس مايو تاع فريق ما يشاركش في هذيك الدوره. انا صرات لي، شوف، صرات لي déjà، هاني جايك. انا بالمايو تاعنا، دقيقه، انا دخلت شفت ماتش، ماشي مرة ماشي زوج، ندخل نشوف ماتش بال pull تاع قسنطينه، تاع CSC Constantine. شفت شحال من مرة ندخل باش نتصور به لداخل، et ben المنظمين Coupe du Monde. Coupe d'Afrique، Coupe de l'Asie في ثلاثه. تفضل اخويا. دو في ثلاثه قالوا لي يا تنحي le maillot يا تلبس حاجة فوق le maillot، وكي تدخل ستاد ربي يسهل. قولبوك. تمنع. قولوا عليك، قولبوك، قولبوك. انا غادي نقول لك في كاس العالم ديال قطر، بلاتي، كاس العالم ديال قطر، جميع مباريات المنتخب الوطني المغربي كانوا المصريين، كانوا العراقيين، كانوا حتى في بلاد الدول اللي ما عربية. كانتش اصلا مشاركه، وكتلقى المصري داخل بالمايو ديال المنتخب المصري وجالس حدا المغاربة وهاز ال drapeau ديال المغرب وكيقول تحيا المغرب وهذه ونحن بنحب المغرب. ما كانش اللي وقفوا ولا هضر معاه. لانها دولة عربية برك، هذا ما كان. كيف عاوتاني ولينا في دولة عربيه، القوانين فيها عربي ولا افريقي ولا اوروبي؟ كيف؟ دوك نعطيك حاجه. انت واش قلت لي قبيل؟ قلت لي خصك تلتزم بالقوانين تاع هذيك الدوله. هما في قطر كيمنعوا المثليين، المثليين مش ممنوعين في la Coupe du monde. دابا انت حنا كنا كنهضروا على المايو ديال المنتخب، لاش كتنقص دابا المثليه؟ المايو ديال المنتخب، لاش كتنقص دابا المثلية وداك الشيء؟ دابا حنا بعيد علينا هذا الشيء هذا. شوف، باختصار شديد، هذه سميتها كابيليا FA Football Athlétique. هذا يعني واحد الفريق ديال كرة قدم معترف به، كيلعب عادي. باغي نلبس انا المايو، قلت لك انا ديال المريخ، شي فرقه سميتها المريخ، كيعجبني ذاك الفريق، باغي ندخل. واحد كتعجبو البارسا غادي يدخل، مغربي وكتعجبو البارسا ولا الريال، غادي يدخل بداك المايو ديال البارسا ولا ديال الريال ويشجع المنتخب المغربي، وهو مغربي، حقه، شغلو هذاك. انا كنقول لك المصريين ممنوع، لا لا، ممنوع تلبس. بلاتي بلاتي، المصريين، السعوديين، القطريين، حتى الاوروبيين اللي عجبهم المنتخب المغربي كيدخلوا ب les maillots ديال منتخباتهم، ديال الدول ديالهم، وكيشجعوا المنتخب المغربي وهو لعب مع ديك الفرقه، وحتى شي واحد ما يهضر معاهم. منين كتجيب؟ واش هاد القوانين كتحلم بها انت؟ ما نحلمش بها، اللي قلت قانون جزت عليه déjà، انا جزت عليه. par exemple هذوك les jeunes اللي لعبوا في وريه لنا دابا نجبدوه. ها ال PC قدامي، هذا ال PC راني كنجلس انا مخلصني المخزن، عطيني هذا ال PC باش ندير هذه العملية هذه. والله الا كيخلصني المخزن. يلا. ممنوع. قول لي. ممنوع ترفد drapeau، ممنوع ترفد تلبس مايو موش تاع فريق مشارك. وشوف هذا. قوانين تاع الفيفا تطبق على جميع المنافسات، هذه ما تقدرش تجيبها لي. علاش تمرة. الفيفا ما خرجتش المصريين اللي كانوا كيشجعوا المغاربة وهما لاعبين مع اسبانيا ولا مع البرتغال ولا مع فرنسا ولا مع خرجت راهم les organisateurs. علاش الفيفا ما خرجتش الجزائريين اللي كانوا كيشجعوا المنتخب الفرنسي وهو كيلعب مع المنتخب المغربي في نصف النهاية ديال كاس العالم، في النصف النهائي ديال كاس العالم في قطر؟ كان المغرب لعب مع فرنسا وكانوا الجزائريين لابسين les maillots ديال المنتخب الجزائري وداخلين وسط الفرنساويين كيشجعوا فرنسا ضد المغرب. ما كيهمنيش انا هذا الموضوع. علاش ما جاتش قطر مثلا ولا السلطات القطرية ولا الفيفا ياك وقالت لهم اجيو الجزائريين، علاش داخلين ب les maillots الجزائري كتشجعوا شي فرقه سواء المغرب او فرنسا؟ قلت لك علاش ما normal. جراتش راني على نحكي لك الجزائريين؟ على تجربه شخصيه، ماشي حكاو لي وعلاش وما انا علاش. كنقول لك ماشي حتى parce que انا الوقائع اللي شفناها بعينينا والاف اسمعني. المشجعين. يا اسمعني اسمعني، حتى هذا المايو راح تلعب الجزائر premier match le 28، تلبس هذا المايو تروح تقعد معاهم، مش حين يخليوك تقعد معاهم. شكون هادو اللي ما يخليونيش؟ ما يخليوكش les supporters algériens، مش حين يخليوك. إيه، بالنمره هذاك الشيء. شوف، بغي باش تفهم. كيفاش انت جزائري وتجي لبلادي تمنعني ندخل حيت لابس واحد المايو؟ واش انت ça va؟ oui، parce que انت جاي ت provoquer، البس تاع المغرب واحد ما يهضر معاك. انت اللي كت provoquer، انت اللي قابل انك ت provoquer، شغلك هذاك، انا مالي؟ شوف تما حنا، شوف. ماشي شغلي، ماشي شغلي. معليش، le 28 ما بقالوش ولبسوا وارواح، مرحبا بك حتى انت. اسيدي. كيما رحبت بينا نرحبوا بك. شوف هاد المايو. دير اللي بغيت. هاد المايو ديال الفريق. نلبسوه فين بغينا، وقت ما بغينا، في البلاد اللي بغينا. يمكن ممنوع في الجزائر، ممكن ممنوع. احتمال احتمال. احتمال يكون ممنوع في الجزائر، ولكن هذا le maillot هذا ما كاينش شي واحد، ما كاينش اولا علاش يستفزك، ما كاينش علاش يستفزك حيت ما فيه حتى شي حاجة كتستفز هذاك لا لا. العالم. يستفز، كاين les Algériens يستفزهم. علاش؟ دوك تلعب المغرب في الجزائر، كاين les Algériens يستفزهم. علاش؟ دوك تلعب المغرب في الجزائر، اسمح لي رضوان، تلعب المغرب في الجزائر وجيتا مغربي جاي تفرج l'équipe nationale تاعك، جاي تفرج ماتش، مباراة في كرة القدم، تلقاني انا قاعد قدامك لابس تريكو مكتوبة فيه الصحراء الغربية، باين بلي انا جيت نستفزك، parce que انت هاد ولكن حاجة انت راك في politique تاع المغرب. الصاد. انت راك في المغرب. واش انا جيت واش انا جيت للجزائر ولبست هذا؟ هاي بلاتي بلاتي، واش انا جيت للجزائر ولبست هذا؟ انا في بلادي او برا بلادي، في شي بلاد من غير الجزائر، متفق، انا متفق معك في الجزائر. هذا شوف. ولكن انت عاودي مش. ماشي في الجزائر، عالميا. تجي في même تجي في الجزائر، انا ما نقدرش نلبس تريكو اللي هو ما عندوش علاقة بهذاك الماتش ولا بهذيك الدوره. انا واخا نتوما درتو اكثر من هذا الشيء، وهذه بلادكم اخي، واش حنا نقول لكم؟ لا، بلادك. باغي نلبس انا اخويا اليوس درنا اكثر من كاس. هادشي. وشوف، باغي نلبس انا اتحاد الرشيديه، اليوس كايس اللي راه كتلعب في سميتو في الهوات. انا ممنوع. ولد الرشيديه. انا شوف، اسمع، انا فيلالي ولد قصر السوق ولد الرشيديه، باغي نلبس اليوس كايس وندخل بها، غيقولوا لي لا. اخ الجزائري. مثلا؟ بالجزائر خويا، بالجزائر. راني معاك، راني معاك. اللي ممنوع هو تهز لافته فيها un message politique. message في لافته politique، هذه ممنوعه، هذه ممنوعة حتى في الملاعب، شوف. لينور مثلا، كيقول لك لينور دابا بركان، بركاني عاجباه فرقته بركان، نهضة بركان، لابس الخريطة سميتو القميص ديال البركان، المايو فيه الخريطة هنا، نعم سيدي، القميص مرصع بالخريطه، وداخل يشجع المنتخب الوطني المغربي او منتخب افريقي اخر كيعجبو، شغلو هذاك يا اخي. وكيعجبو محمد صلاح مثلا ديال مصر، ما يدخل يشجع المنتخب المصري ولا لابس المايو ديال بركان، تمنعو انت؟ يا التراث، هذا رايك. واخا، شوف، واخا. اخي، عندك دوك أكثر من هذا. ال PC قدامك، دقيقة دقيقه، من الصباح هو يورينا. ادخل ال PC، قول، اكتب في ال PC: هل يسمح ارتداء قميص؟ لا، غادي تعطيني القانون، شوف سير إيه، لي ادخل الكارت يخرج لك الفيفا، القانون اعطيني تاع النص الفيفا. القانوني نجبدو. امين. ادخل دركا، حوس في جوجل، دوك يطلع لك النص. انا غنمشي معاك بعد من هذا. اذا افترضنا انه هذا الكلام اللي كتقول صحيح، وكانت عندنا واقعه ديال تشجيع واحد ثلاثة ديال المغاربه، ثلاثه د الناس شجعوا من وسط الجمهور الجزائري، وهما كيحملوا كما كتقول نتايا، داروا واحد الحاجة ممنوعه. يعني اليوم انا راه بحال عطيتك سلاح باش تضرب المخزن، ياك؟ واش تتفقوا معايا ولا لا؟ علاش؟ معاك، انا معاك. علاش الاتحاد الجزائري، اذا كنتي هادشي كتقول، علاش ما خداش كيفاش نقول لها، علاش ما خداهاش لصالحه؟ حيت ما دارش des réserves زعما. علاش ما دارش une réserve exactement؟ حيت هاد le maillot ما فيهش un message politique، واش فهمتي؟ ما خداش des réserves. اسمعني اسمعني رضوان، رضوان، اي مش حادثه كبيره، parce que دخلوا، كاين واحد كان معاهم لابس مايو تاع المغرب وفيه هذيك الخريطه، واحد ما هضر معاه malgré que c'est un message politique. دقيقة message دقيقه. politique، خريطة بلادي، واش تابع عقلك؟ اش message politique؟ معليش، شفنا في la coupe، دقيقه، شفنا في كاس افريقيا المحليين كي داروا هذاك le drapeau ولا je sais pas تاع الخريطه، نحاو لهم. لا، ما نحاوش، هذيك بلادو، شغلو هذاك في بلادو. بصح بلادو. علاه ينحي ال drapeau فيه خريطه؟ ما حيدوش. المغربي تشبت بخريطه ديال بلادو وطلع الخريطة ديال بلادو، خريطة بلادو. هذاك كان في طنجة. شفنا في الفيديو les organisateurs جاو قالوا له ما تحطش الاخرى. ولكن هو قال les organisateurs ما عارفينش، لانهم ما كيبغيوش يدخلوا بالنسبة لهم شي حاجة اللي ما عندها علاقة ببلادهم. هذا لا، بالعكس، هذا مغربي. ودي ماشي ببلادهم، راهي بالدوره، قوانين تاع الفيفا هادو ماشي ببلادو، قوانين تمشي عليها. انا عطيتك اكثر من هذا، عطيتك انا باش تضربني ماشي في الكاف، عطيتك باش تضربني في الفيفا، حيت اقصائيات ديال كاس العالم، فهمتيني؟ ما فيهاش عقوبات هذه، ولكن هذه اللي نقول لك ما فيهاش حاجة تعاقب. انا دخلت لابس واخا، سولتنا نجاوبوك. انت اسمع، لا يمنع دينيا، لا، لا، عفوا، لا يمنع قانونيا ان تشجع منتخبا بقميص منتخب اخر، فالقوانين واللوائح الدولية لم تفرض قيودا على المشجعين فيما يتعلق بتشجيع فرق منتخبات اخرى. وصلنا ايضا message في الخاص هنايا، قال لك لا توجد قاعدة في الفيفا تمنع المشجعين من ارتداء قمصان بلدانهم في مباريات لا علاقة لها ببلدهم. عطينا واش من موقع هذاك تدير منه، ولا هكاك برك ذكاء صناعي؟ la recherche الذكاء الصناعي. كيفاش؟ la recherche جوجل اللي تعطيها لك الاولى في ما كان، لا لا، ما سميتو انت. ايه، تاع ال IA، يعني قلت لك ادخل لل site. لا لا، هذه انت المادة 10 3 6، لا لا، ديال الفيفا كتمنع هذه المادة الاعلانات السياسية وكذا كذا، لكنها لا تتطرق الى ملابس المشجعين في المدرجات. باش كاتها المادة هي 10 3 6، سير قلب على المادة 10 3 6. انا اعطيك المادة مازال انت كتكلم عاد. زيد قرا لي تحتها دقيقه. اييه، مرحبا. قوانين السلوك والانضباط. راه. مثلا هذه كتشمل المنع ديال العنصريه، السلطة التقديريه. وصلت لمنع اي سلوكات قد تعتبر مخالفة او تهديدا للسلامه. يا راجل راني قد السلامه. نفهم. لا. زيد. ولا حنا داخلين نهددوا السلامه؟ مالي انا داخل هز انا كالاشنيكوف ولا؟ دوك انت داخل لابس لي المايو تاع الماك، دقيقة دقيقه. لا، هو الماك. يجيك واحد واش جزائري. واش المايو؟ واحد ما واش يهضرش هذا معاك. حزام ناسف صاحبي؟ واش بغيتنا نطيحوا ال live؟ واش هذا صاحبي حزام ناسف فيه الديناميت؟ أمين، أمين. هذا المايو فيه استفزاز par exemple. نعم oui، نعم. امين امين، غير صبر. انت ابن الجزائر، حنا دخلنا بهاد le maillot، فين مكتوبة ماك؟ وريني غير تما فين مكتوبة ماك، وريها لي الله يرحم لك ما الوالدين. مكتوباش اصلا. فين مكتوبة شي ماك؟ شنو مكتوبه؟ كابيليا، فين مكتوبة ماك اصاحبي؟ جاوبك. فين مكتوبة؟ هذا le نفس ال drapeau تاع الماك، c'est le كاين هنا الفيكا، كاين هنا الفيكا وراه ال drapeau. شوية الزيد اصاحبي، الزيد كدل على الثقافة الامازيغيه. انت مالك؟ انت واش عندك مشكل؟ واش عندكم مشكل انتم مع الامازيغ اصاحبي في الجزائر؟ فهمت انا وقيلا. قدامك اكتب علم الماك يطلع لك هذا. وهذا شكون اللي غيطلع لي؟ اكتب في جوجل دركا علم الماك، اكتب drapeau du MAK دركا يطلع لك هذا. مكتوبة هنا كابيليا فوتبول اتليتيك، ومكتوبه سميتو مصوره فيه كره هناك داك الدخلة هي ما كتشوفهاش اصاحبي، قول. تراث تراث، هذا ما في حتى problème. يا سيدي اني قلت لك le 28 ارواح لابسو واروح قعد معنا، مرحبا بك. انا الا بغيت تجري عليا الكاف ولا الفيفا شغلها هذاك، ولكن انت ماشي شغلك. وشوف، ما كاين ما يمنع حيت انا رانا نهضروا على التنظيمات، مانيش نهضر على روحي normalement في لا، انا الباب. كنهضر، شوف، الفيفا او الكاف او الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم او السلطات المغربية اللي من حقها تخاطبني، اما انت ولا غيرك لا، انتهى الامر. انا واش هضرت لك؟ قلت لك البسوا وروح قعد معنا، مرحبا بك. راه تورد. جلس وراه معاهم. لبسناهم، مشينا جلسنا معاهم في كازا روح في صاحبي. la Coupe d'Afrique le 28، البسوا وروح كي يعود كاين 20,000. وراه لبسناه ودخلنا. وراه حنا لبسناه، راه لبسناه ورواحينا بعدا لكازا صاحبي ملي كنتو لاعبين مع الاخرين. الجزائر راح تزيد تلعب ولا c'est bon حبست؟ مع غينيا. راح نزيدوا و vive نلعبوا. la Guinée، وقلنا vive la Guinée وداك الشيء وشنو ما معليش، ارواح راح نلعبوا في la Coupe d'Afrique، اقعد معنا و supporter l'équipe الاخرى وعيطوا بهذا التريكو. شنو كتقصد؟ شنو كتقصد؟ هذا ارواح تهديد. برك، ارواح مرحبا بك، ماشي شنو تهديد. كتقصد؟ لا. أنا لا. اللي غير واش نفهم باغي تهدد؟ باللي واش باغي حاجة. تهدد؟ يا اللي اسمع. باغي يهدد، شوف هذاك الشيء، يلاه هضره من التحت لتحت. كيقولوا المصريين ما تلقحش بالكلام، ما النسوان بس اللي بتلقح. اسمع وسير المصريين ايش يشرحوها لك. اللي باغي تهدد هدد بشكل مباشر. قول لي الا جيت بهذا المايو دخلت وسط الجزائريين يخليو ضربوك. انا مثلا. درت معك قبيل، قلت لك راح تستفزهم، راح نيت تكون كاينه réaction، كاينه حاجة اكثر من هذه؟ واللي بغى يréagir réagir. ايه خلاص، مرحبا. يا شنو يréagir؟ لا، الا لا، كان بدينا شوف نجيو نشوفوا. يréagir. احنا قلنا لك الرباط كلها مفرقعه بكاميرا الذكاء الاصطناعي تحرك لك على حاجة اسمع. تبقى هنا. اسمع، ماذا بينا نجيو نتفرجوا بدون استفزازات. تجي تستفزني ما نهضرش معاك. والله أصلاً. انا شكون العلي فينا العظيم، شوف، شوف. الاستفزاز؟ والله المايو ما فيه العلي العظيم. استفزاز. الى شوف، الى طلبت هذا الاسبوع انه طلبتها، وكنتمنى انه السيدة العمدة تجب الطلب، وكانت متفهمه الامر، بالعكس، لان الخريطة ديال البلاد ديالنا، طلبت انه الخريطة ديال بلادنا تكون حدا الملعب في المقر ديال الجماعة ديال الرباط. بلادنا، واش غتستفزك خريطة بلادي كبيره؟ واش لا لا، ما تستفزنيش يا ودي. شوف، اصبغ كيما حبيت، هز دير خريطه، تحب تزيد لا السينيغال، تزيد لا مصر، براسك، المشكل تاعك. بلادي. oui. شوف، وغادا تكون باذن واحد ما الله. يقدر يقول لك ما تحطش الخريطه. اسمعني يا رضوان. وانا كون متاكد ان هاد le maillot غادي تلقى الاخوان من السنغال لابسينو، غتلقى الاخوان من كاب فير لابسينو، الاخوان من غينيا لابسينو، المغاربة لابسينو. هذه عادية جدا اصاحبي. هي قلت لك خليهم يلبسوه normal. واخا دابا انت ملي غتكون كتسارى في الشارع وغتلقى الناس لابسين هاد المايو، غدابز معاهم؟ لا لا، ربي سهل. انا هضرت على السطاد، ما هضرتش برا. ورا الدوله ديالك دارت فضيحة على هذه الخريطة هذه. اكبر استفزاز هو هذا. القضية اللي كتدافعوا عليها 50 عام هذه هي هنايا. هذه عندك انت في ال PC. هذه واش عندي هذه في ال PC؟ هذه عندي في الواقع. هذه راه ساكنة عندي انا في القلب ولا غادي ديال القلب. راه مازال غادي نزيد شي حاجة هنايا وغادي ندخل بها واحد يا الحاجة ودي ما مازال تقدر هنايا. تزيد والو، خليك، انا نهضروا على ال sport. إلا ما نبقاو في زدتها. ال sport. شوف، نقول لك واحد الحاجه. رانا نهضروا في ال sport. يا اسمع اسمع اسمع، نقول لك واحد القضيه. خليك في اقسم ال sport، بالله رضوان العظيم واقسم وصلاح. صادقا، واسمع اسمع، غادي نحلف بالله. واسمع، اقسم برب الكعبة وبمن بعث محمد، يا حتى المايو المنتخب الوطني المغربي لن اكتفي بهذه الخريطة. ياك الخريطة ان شاء الله اللي غادي نطبع هنا وغادي نديرها جهة القلب، غادي تكون فيها الصحراء الشرقية المغربية وندخل بها، واللي بغى يمنعني يمنعني. اسمع اسمع، ما خليك من الصحراء الشرقيه، اطبع ومالها؟ حتى لمصر، حتى السعوديه، واحد ما لا لا لا، انا ما كنتراماش على لا، ما تنسوليش عندي برك. لا، مصر والسعودية دول عندها سيادتها وهذيك ماشي ارضي. اطبع حتى نهار السنغال خي. حنا ما تقول حقوق. كنسرقوش، حنا ماشي شفاره، حنا ما كنسرقوش اللي ماشي ديالنا، حنا فقط كنحبسوا في داك الشيء ديالنا، نقدروا نديروه في سميتو في الاقمصة ديالنا ولا نديرها في ال PC ولا نعلقها في bâche كما درنا فاش مشينا انا والسي رضوان والاخ والاخت اللي كانت معانا. شنو لا يخصك انت، نديرها فين ما بغيت انا. هادي صافي، انا خدام مثلا مع في قسمي، غادي نحطها في الحيط قداك تدخلها وما كاينش اللي يهضر معايا. كندخل للمؤسسه كنلقى الخريطة كبيرة ومكتوب فيها النشيد الوطني، والصباح نعم سيدي التلميذات ديالنا الله يخليهم لنا والله ينجحهم كيديروا منبت الاحرار مشرق الانوار النشيد الوطني المغربي وكيدخلوا لاقسامهم ويا سلام. انت مالك؟ ندير انا الصحراء الشرقية ولا ندير اللي بغيت، ولكن في اطار حقي. ودي تدير اللي حبيت انت. اسمع، تراث، تدير شنو؟ اللي حبيت. est-ce que الخريطة تقدر ديرها لداخل في السطاد هكا طويلة كبيره؟ Mais bien sûr. وديك لا، ما الخريطة اللي تقدرش. هزينا قدها قد السقف نوريها لك بلاتي. هذا صبر. وين كنت تقول هزيتها في les tribunes، هز واش تحب، انا نضرب لداخل داخل ال terrain. واش توريها الملعب؟ نشوفوها ما الناس. فهمتش. كيفاش ما فهمت؟ يعني في ال terrain ديرها في ال drapeau تاعك دي كيما داروها بركان، بركان على نحاول من المايو. وبركان ماشي منتخب، بركان فريق. انت في المايو تاع المنتخب تقدر تحط الخريطة تاعك، ماشي problème. كاين شي واحد داير الخريطة ديال بلادو في العالم؟ دايرها انت؟ يا ودي ديرها انت اللي عندك لا، مشكل. واش عم انت بركان دايرها؟ كانوا حاطينها. انت دايرها؟ دايرها؟ صح، دقيقة دقيقه. جاوبني، لا جاوبني، واش دايرها انت؟ مانيش دايرها، انا مانيش دايرها، mais بركان شكون اللي منع بركان انها تحط الخريطة؟ ما منع حتى شي واحد. وقسنطينه حيدتها، لا نعم. اصبر امين. دقيقة دقيقه، انا جايك لقسنطينه، ماشي مشكل. شوف، ما بركان ما منع حتى شي واحد. بركان لعبات الماتش هنا، لعبات الماتش هنا ولعبات الماتش لهيه، 3-0، 3-0 هنا دخلت الارضية لا لا. الميدان. مانيش نهضر لك على العام، نهضر على العام اللي لعبوا فيه معنا حنا. العام اللي فات هذاك حاجة اخرى. ايوا، كي القرار منين جا؟ ما جاش من الطاس، ما جاش من la FIFA. ذكرنا تلبس هذه الامور اصلا. ذكرنا. même حنا بعثوا لنا télex، قال لك الخريطة تاع الجزائر اللي تلعب بها السياسي، ومع انها ماشي الخريطه. حيدتيها. اي بصح malgré que ماشي خريطه، هذاك le logo تاع sponsor ماشي خريطه. فيه خريطه، حيدتي ولا ما حيدتيش؟ Voilà، كي عدت فيه الخريطة نحينا. Voilà، ولكن انا المنتخب ما كاينش شي منتخب اليوم في العالم داير الخريطه، علاش غنديرها انا؟ يا ماشي المنتخب، تصبغ الخريطة وتحطها في ال terrain. انا قلت لك ما غنصبغهاش في ال terrain، انا غنصبغها لك في باب ال terrain. في باب ال terrain. دخلت تشوفها، هاد التصويره مزيانه، هادي تعجبك، هادي زوينه. هادي راهي في ال tribune، هادي في ال tribune، نهضر لك لداخل في ال terrain. مزيانه هكا، هادي مزيانه وتحية لي نورمال. هادي راك في ال tribune، واحد ما يقدر يهضر معاك في les tribunes، ربي يسهل عليك. وراه دخلت لل terrain، ما كيهمناش. لا لا، ما تقدرش ديرها، ما تقدرش ديرها مادام فيها قضية غير مفصول فيها، ما تقدرش ديرها. انا قلت خلينا في ال sport. لا غير بلاتي، في ال terrain c'est-à-dire فين في ال terrain؟ زعما فين؟ في ال terrain تبان سابغه في ال terrain، في البونك تاع les remplaçants، سابغه في كاش بلاصه. واش عمرك شي واحد دايرها في العالم؟ في العالم؟ لا، normal تقدر ديرها. عطيني بلاد واحد دايرها، بلاد وحده. يا ودي ت profiter، انت راك عندك تظاهرة وجاي كاس العالم، زيد ديرها في كاس العالم. انا ما جايش ن profiter، انا كان profiter من الارض. انا جاي ندير تظاهرة رياضيه، انا ما جايش ن profiter. انت عندك قضية اسمها الصحراء المغربية كما تقولوا لها. ساليت ديك القضيه. انا ساليتها، وعلاش راك هاز drapeau؟ وعلاش راك هاز drapeau ورافدو؟ راك ساليت. افتخار ببلادي، ما نفتخرش ببلادي؟ ما فهمتش. شوف رضوان، دوكا كيما راك تدخل لل site تاع الامم المتحدة تلقاها بلي مازالت. يا ودي انا نزيد اي راك t'occuper ها، ماشي problème. درك الان اليوم 2025. شدها شدها. راك فيها، ماشي. ياك انا شادها. اليوم راك شادها، mais دير في راسك باللي راك عندك قضية مع ناس واحد اخرين. انا ما تهمنيش، شوف، انا personnellement ما تهمنيش. ياك واش دابا دير في راسك باللي عندك في الامم المتحدة طرف تاع الارض عليه نزاع، هذا ما كان. خويا دعيني، شكيني الامم المتحده، دعيني يا خويا دعيني. ما نشكيكش، ما نشكيكش، حنا كنا في الماك، خلينا في الماك. بلا ما تروح لي للخريطه parce que انا ما تهمنيش. شوف، لا عندهم شي اوراق، عندهم شي محامي صحيح يجي يعطيهم الارض، يقول لهم خرجوا، هزوا حق شاوشكم وخرجوا، ونخرجوا كاملين اخويا، نهزوا sac à dos ديال طلعوا كاملين لاكادير الا كان بامكان شي واحد. واش كتظن انه الامم المتحدة غتفك هذا المشكل؟ انا حاكم الارض بالقوه. يجي نهار وين يتفك، ما تقوليش مش حيتفك، يجي نهار وين يتفك. عمره 50 سنه، لا، يبقاو 50 سنة وما انا حاكم الارض بالقوه، القوات المسلحة الملكيه. واش كتعرف بانه ولا بلا ما نقول لك هذه حنا بالقوه؟ لا لا، قول. لا سابلاش قلب عليها، اش غنقول لك انا؟ لا لا، normal parce que راك في 2022، زاد طار لك طرف من الارض، normal، ما كان لا قوة لا حتى حاجه. فين الطرف اللي في 2022 من الصحراء الشرقية اللي راك تهضر عليها زادوا نحاولك منها بلاصه. من الصحراء الشرقيه؟ ايه. راه نحاولك انت اللي ولات كتقال لك حدودنا مع تندوف، ماشي انا. ما عنديش، انا عندي هذيك العرجه اللي بلديه صغيره، زادوا نحاولك. هذيك ارضك استغليتها لك انا اكثر من قرن. ارضي انا اسمها ما كانش صحراء شرقيه. واش جاب الصحراء الشرقية؟ جاب هذيك لهذيك او وين الفوق؟ هذيك راه الفوق والاخرى لتحت. لا لا، جاية تحت بالشهر، لا لا لا. وري عجبتش الخريطة العرجاويني الا كان ماشي بين بشار. واش اي الجزائر انت شديت الكره الارضية عجنتيها؟ يجبد على واحد الخريطة الاستاذ ديال الاجتماعيات الله يذكره بخير. شوف السي رضوان، هذه مباراة شبيبة القبائل مع الوداد البيضاوي في دونور هذه عامين، خريطة المغرب واللاعبين ها هما ديال شبيبة القبائل كيحيوا الجماهير. القرار جا من الاول. الخريطة كاملة ها هي. يا ودي القرار جا من الاول. اصبر نشوف لك العرجه وين جات. راه ما تقولش فيها العرجه صح. شوف خويا، وشبيبه القبائل دخلوا كيحيوا الجماهير زعما وبشكل عادي. ها انت، ها شوف، ها تفرج، ها شوف. هادو قبايل وحنا لبسنا المايو ديال القبايل عادي. واش انا لبسنا الماك؟ حنا ما لبسناش الماك، مكتوبة عندي ماك كاملة وعادي، ما فيها حتى شي مشكل. يا ودي بلاد كي تلعب المغرب لبس المايو هذا، كي نلعبوا حنا كي تلبسو كدير مشكل روح كذا ما كان. علاش تا واش بغيتي؟ انا قلنا لك حاجة عيب، لبس تاع المغرب واروح بالخريطة راك في بلادك والله ما يهضر معاك واحد. انا كنلبس بلادي في بلادي وبرا بلادي. الوداد راه لبست الخريطة في بلادك، بركان راه مشات بها لبلادك. الوداد لا ما لعبوش بها، ما لعبوش بها. نعطيك الوداد بالخريطة في بلادك، نعطيها لك. راه حدودك مع تندوف ها بن قرينه ها. صافي ماشي مشكل. شوف خويا غير باش نتفاهموا. غادي يخليك من هذا مهبول مسكينك تورينا فيه بن كريم. الله يا ودي مستشار الرئيس. حركة الزعيم، حركة البناء الوطني كتنعتب المهبول. يا ودي مهبول انت، وزير الشعب كامل قال لك نص الشعب مهبول، انت جاي على بن قرينه مهبول بن قرينه. كاين اخي ديالي نجبدو التصريح دابا، عطينا التصريح فين كاين نجبدوه. شكون اللي قالها وجبدنا التصريح؟ حنا قلنا لك بن قرينه وجبنا لك التصريح، جبد. شكون اللي قال هادشي؟ قلت لك مهبول بن قرينه، بن قرينه مهبول تدير على بن قرينه. الشعب المغربي قال شي وزير مهبول، ارى لي التصريح. اخي شوف، خلينا من الاسقاطات parce que نجبد لك الف، خلينا من الاسقاطات. انا في ال sport، خليك في ال sport. وما علينا خويا. شوف parce que الاسقاطات راهي نطيحوا ال niveau من الصباح حنا نحكيو في ال sport. شوف ما علينا، شوف هضرت لك على هذوك الشروط تاعك باللي هذوك ما يعنيوناش اصلا، الاولى وال deuxième عطيتك نصيحه، نصحتك كيف تاك تقول انتم خوتنا، هاني نصحتك كي خويا. شوف هذاك راه استفزاز. نصحني في بلادك، نصحني ملي نكون في بلادك، في بلادي انا اللي كنصحك. واش فهمتيني؟ بلادي انا اللي كنصحك، حيت كيف ما بغى يكون الحال كنبقى انا. الشيشة مضرة بالصحة اخويا، ما راك كتخرخر لنا في ودنينا صاحبي. ما كانش اش من شيشة عاوتاني، الله يعذب بلا مش الرجيم. ماشي انت، راه كنسمع التخرخير ديال الشيشة في ودنيا صاحبي. انا يهضر عليا. انا ما سمعتش. المهم ما علينا، سمعتوا شي حاجة؟ كمل كمل. انا ما سمعتش. قلت لك اخويا انا بلادي نلبس فيها اللي بغيت، ناكل فيها اللي بغيت. انا خريطة حيدتها من لاكوست، دارتها مقسومة وجبرت لاكوست سحب جميع les maillots اللي كاينين واعتذروا، قال لك erreur. لاكوست اللي كيلبسوها 40 مليون جزائري. ومشيت انا شخصيا حتى لاكوست ديال les Champs-Élysées وتلاقيت مع المدير ديال لي كوست شانزيليزي. وكان عنده واحد جوج les maillots تما، وطلبت منه يسحبهم فورا. انا انا قلت لك ما تلبسش الخريطه. وكنقول لك انا زعما فهمتي، انا من حقي. حنا ال sujet تاعنا الخريطه، حنا راه ال sujet تاعنا المايو الازرق اللي كنت لابسو. انا قلت لك المايو، شوف. نصيحة اخويه، راه فيه استفزاز، تفزد به الماتش، تفزد ماشي به. استفزاز، راه افتزاز اخويا، عافاك بدا تضبط غير المصطلحات. شوف خويا، لا. هادشي اللي كتقول انت في بالك. ما تقبلش النصيحه. على بالش غيوقع. انت ما تقبلش النصيحه. واحد نصحك قال لك راك حتفزد الماتش، خلي الماتش يجوز normal. زد الماتش علاش؟ واش انا في بلادي نلبس اللي بغيت؟ واش انا بغيت نلبس الزرق؟ يا ودي انت راك فاهم باللي في بلادك تلبس اللي بغيت، كاين اللي مش فاهم. هو الا ما فهمش كاين اللي يقول لك انت جيت تستفزني. دقيقه. دقيقه. الا ما فاهمش نفهموه. ما تقدرش تفهم. تقدر تفهم. اسمع اسمع، شوف غير بلاتي، عندنا قانون جنائي خاص بكاس افريقيا وكاس العالم. انا اللي بغيت نفهمو هو انه هو هذاك الجزائري ما يقدرش يلبس ال drapeau ديال البوليزاريو، اما انا نقدر نلبس ال drapeau ديال القبائل، المايو ديال القبائل. هذا هو اللي خصك تفهم. يا ودي انا جاي نتفرج الجزائر، نلبس المايو تاع الجزائر، انا نلبس المايو تاع البوليزاريو. وانت عندك قضية في الامم المتحده. نعطيك سؤال، دقيقة دقيقة برك رضوان، دقيقه. لعبوا l'équipe، دقيقه، لعبوا l'équipe nationale تاع le Maroc في مونديلا la finale، لعبوا la finale مع السينيغال وخيرها، لعبوا finale. اييه، U17. Voilà، وجا l'entraîneur تاعكم جا تفرج الماتش. صح، انا رحت للستاد. وهزيتي ديال البوليزاريو، قال لك شي حد شي حاجه؟ يا ودي دقيقه. علاه في الستاد كان معمر بالجزائريين، معمر بالجزائريين ستاد، علاه الجزائر ومعنا المغاربه. صح، انا راح معايا، عندي واحد صاحبي هنا مغربي. قول لي علاه، شنو انت راك سبيتي الولاد وضربتيهم؟ علاه حنا ضربتوهم في الستاد، خليك يا ودي، في stade en général يا ودي، واش اللي ضربناهم؟ ماني نقول لك في مونديلا. في ستاد في ال U17 المنتخب المغربي ضربتوه الدراري الصغار وسبيتوهم. اسمع اسمع، انت راك تهضر على ماتش. والشرطة ديالك، وباعتراف اللاعبين الصغار كيقول لك ضربونا والو، فيديوهات كاينه صاحبي. راك تهضر على un autre match لعبوه في معسكر، راني نهضر لك على la finale لعبوها. Maroc Sénégal. لا لا، ما ضربوا حتى واحد. هذاك الماتش اللي صارت فيه الدبزه، Algérie Maroc la finale. Algérie Maroc، ضربتوهم في Algérie Maroc وسبهم الجمهور وهبط عندهم، وتعديتوا عليهم عاوتاني في la finale اللي خسرنا مع السينيغال. واحد ما تعداني، كنت في الستاد، ما يكذب عليك. كنت تعداو عليهم جبدوا les vidéos. معليش، خلينا متعدي. راني نهضر لك في les gradins ما كانش ال drapeau تاع البوليزاريو. وانت كتهز ال drapeau ديال البوليزاريو ديما، علاش ما كانش ديك النهار؟ ما كانش اللي يهزو، هو ممنوع اصلا تدخل ب drapeau موش في ذاك الماتش. يا راجل، هذه اللي حبيت نفهمها لك. علاش نتوما ما كت تدخل تاع فلسطين OK، تدخل بصح هذا تاع البوليزاريو، علاه الجزائري ما استفزوكمش؟ او عندها عام الله اعلم. على نتوما دابا ما بقيتوش كتدخلوا ال drapeau ديال البوليزاريو للماتشات؟ يا ودي، شكون اللي دخل ال drapeau تاع البوليزاريو للماتش؟ يا ودي، انت راه لعبتي مع فرقه عندك محترفه مقيده في الفيفا وفي l'agrément ديالها من الاتحادية الجزائريه، لعبت مع فرقه سميتها الصحراء الغربيه، كاع ما كاينه، ماشي تعودوا لا في الامم المتحدة لا في الفيفا. لعبت لمسيه مع الصحراء الغربيه، ماشي مع المروك. راني نهضر لك، لعبوا Maroc Sénégal، ما كانش drapeau تاع الصحراء الغربيه. واحد ما جا استفزهم، واحد ما جا قال لك انا بلادي نهز drapeau اللي نحب. ما كانش. ما هزيتي وكاينين. ماشي هز، parce que هذه ما بقاش sport، équipe contre équipe. انت مغربي تلبس المايو تاعك normal، تلبس المايو تاعك دير فيه خريطة وبيسهل عليك بلادك. انا بلادي وما غندخلش معاك انا. الا بغيتو تجيو تعريونا وتقولوا لنا ما تلبسوش هادشي في بلادكم، هذيك هضره اخرى. لا لا، انا راني قلت لك هذا رايي. يحترم. وانت تعرف الجزائريين. يحترم، وحتى الجزائريين كيعرفوا المغاربة مزيان مزيان. يا ودي، المغاربة يقولوا لك ما تلبسوش المغاربه. يا ودي، واش كاين شي مغربي غيقول لي ما تلبسوش؟ واش تبع عقلك؟ والله غير هما يقولوا لك ما تلبسوش. وان شاء الله. Parce que logiquement انت دوك نفهمك حاجه، المغرب دركا هذه la Coupe d'Afrique، دقيقه. انسى دابا. اسمع لي، هاد المايو ما غنلبسوش انا، ماشي انا لبستو، انا لبست المايو، الله يجعل البركه، لبستو وقضيت الغرض. هذا المايو غادي يلبسوا السنغالي وغيلبسوا المصري وغيلبسوا التونسي وغيلبسوا الكاميروني وغيلبسوا النيجيري، كون متاكد. اما والله ما يلبسوا واحد. شنو هو؟ رضوان، والله ما يلبسوا واحد المايو هذا غير تا التراث. دابزوا مع افريقيا، دابزوا مع افريقيا. اودي شكون دابز مع افريقيا؟ انا نعطيك exemple، انت راح دير la Coupe d'Afrique هادي un essai la Coupe du monde un essai. دابزوا مع افريقيا صاحبي، انا مالي، انا مالي. اودي اصبر اصبر يا خويا، اصبر اصبر. انا في كاس صراحة دير افريقيا ما la Coupe. غنكونش هنا، غنكون مسافر، انا مسافر، ما غنحضرش. يا خويا معليش، هاو صاحبك وهنا، صاحبك وهنا يجي هو. عندي شي انت راح غرض دير la Coupe أمريكان. d'Afrique، يسمعني. يسمعني دقيقه. راح دير la Coupe d'Afrique un essai، تجربه la Coupe du monde، راح دير كيما نقولوا حنا شغل entraînement قبل la Coupe du monde، les stades، التنظيم، الدنيا كذا، راح تبدا تسي، صح؟ Très bien. est-ce que انت هم la police في ستاد تنوض دبزه وستاد و beIN Sport تصور والدنيا وتتخلط على جال هذا التريكو، هم يخرجوك انت الاول، ما يخرجوش الجزائريين، يخرجوا 20,000 ولا يخرجوا واحد. انت كجزائري غتجي توري المخزن اش يدير. يا ودي يخرجوك تا انا راني نقولها لك. يخرجوا لي لابس المايو، مانيش نهضر عليك انت. دابا انت كجزائري غتجي توري المخزن في بلادو اش يدير، واش كتعرف اش كتقول؟ يا ودي مانيش نوري، راني نقول لك l'image du Maroc. وانت ما غاديش تعرف l'image du Maroc. شوف. البوليسي tant que دخلت، انا دخلت بالملعب راه عارف اش كيدير هذاك، راه بوليسي، بوليسي عنده اوامر اللي معطياه، عنده واحد الضوابط اللي خصو يحترمها، عنده الضوابط ديال الكاف والضوابط ديال الفيفا. ما غتجيش انت كجزائري في نص الليل غتقول له لا حقا non، غيقول لك non. الا كان un message politique انا متفق معاك، انا تنقولها لك. Message politique ما كيدخلش للملعب، le message politique انا معاك، le message politique ما يدخلش، ولكن هذه FC كابيليا ما كاينش بوليسي، y a pas de message. شوف، ما عندك منين تشدني. واسمو الستاد اللي رايحين نلعبوا فيه؟ ها واحدة داري، هو نوريه لك، نوريه لك. واش اسمه؟ واش اسمه؟ واش اسمه؟ ماني مصدقك. ملعب مولاي، لا والله تبغيتي نوريه لك نوريه لك. يا وديني مصدقك، والله مصدقك. ملعب راني نكذب عليك. ملعب مولاي، تا هذه politique. ملعب مولاي الحسن. صح، هاني جايك هاني جايك. دركا ملعب مولاي الحسن هذا يهز 25,000، c'est ça؟ صح، لعبة الجزائر وجاو 25,000 دقيقة، وجاو 25,000، صرا problème؟ يخرجوا 25,000 ولا يا ودي انا على بالي بلي يكون يتلبسوا مايو يصرا Problème؟ علاش غيصرا problème؟ علاش؟ Why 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 why؟ علاش؟ على جال التريكو اللي راك لابسو. راه التريكو غتلقاه في الشارع تيتسارى، غتشد مع عباد الله، واش تبع؟ انا رانا في الستاد، ماناش في الشارع. شوف، غتلقاه في السطاد وغتلقاه في الشارع وغادي انا كنقولها لك، كناكدها لك من هنا. معليش، خليني نبوزي لك la question، تقول لي ما تريبونديش ب question. خويا ما تسبقش الاحداث، ما عمرك تسبق الاحداث، انا ما معليش، انت راك تعرف المغرب خير مني، راني قلت لك. ولا كنعرف. يجي واحد حمق كيما تقولوا. دقيقه. يجي واحد مسطي. يا ولدي اسمعني يا رضوان، يا رضوان. دابا غير اسمع لي، دابا كنضيعوا الحجرة pour rien، كنضيعوا الحجره، ما تسبقش الاحداث. انت parce que ها قاعد تهرب لي من هذه من الصباح، حنا رانا نقصروا على الكيف، هذه راح تهرب لي منها. سالينا هذه، شوف هذه سالينا الموضوع ديالها. ما ساليناش، يجي واحد مسطي يكروشي فيك، هي دقيقة يا خويا. انا بالنسبة لي هذا الموضوع سديتو، تفرجت في الماتش وخرجت بخير وتصورت مع خوتي الجزائريين. ماكش راح تجي في les matchs الجايين، خلاص. مسافر، قلت لك ما حاضرش حتى كاس افريقيا، مسافر الميريكان، ما كاينش هنا. هاو التراث قال لك غادي نجي ونلبس المايو. ايوا ها هو التراث غادي يجي وقول له خرجوا ديك الساعه. ماشي انا نخرجوه، كون يصرا مشكل يخرجوه هما، يخرجوه، ماشي حنا اللي نخرجوه. هو منين يجي هو قول Parce que في بلادو، انا ما نقدرش نخرج واحد في بلادو. يا ودي شكون هاد هما؟ من الصباح انت كتهضر صاحبي بالمرموز، هما شكون؟ الجنون. شوف. يخرجوك la police تاعكم، شكون هما هادو؟ يخرجوك حنا. شوف la police. La police تاعنا تخرجني؟ صباح الخير. Oui والله كون يصرا مشكل. وحتى يكونوا خرجوني في كازا وما ادراك ما كازا. كازا. شحال كانوا في كازا؟ كانوا 1000، 2000، 3000 في كازا، ما كانش. لا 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 لا، كانت 10,000 مناصر جزائري، جلسنا وسط منهم بالاحترام، احترمونا وجلسوا معانا وتصوروا معانا. انا كنهضر على راسي، تصوروا معايا واحترموني 10,000 مناصر جزائري، 10,000 صاحبي، la tribune d'honneur. يا ودي شوف شوف شوف. انا والله ما نتمناش حاجة تاع par exemple تخرج على الاطار الرياضي. يا داك، شوف، اسمع لي، داكشي في بالك. ولكن الايام بيننا يا سي رضوان. يا ودي، الايام بيننا، وتذكر ما فعلته الجماهير الجزائرية في مباراة الجزائر ضد قطر في نصف نهائي كاس العرب، ملي هزوا الخرقات البوليزاريو. مزيانه هذه، نوريها لك. Normalement ما يرفدوش. قطر. وشغلكم هذاك. هزوا اللي بغيتو. ارفد، واش تي راح كنقولوا احنا الناس بالدارجه، ارفد. ياك نتوما هزيتوها في قطر، في دولة اخرى، وشجعتوا بها. كاس العرب، شغلك هذاك. عادي. غني بها كاع انت. دقيقة دقيقه، وشكون اللي قال لك بلي هزا ماشي صحراوي؟ كيفاش ماشي صحراوي؟ هو وسط الجماهير الجزائريه. ومن بعد؟ ايوا من بعد صافي. دوك انا رضوان انت معروف. انا غادي ندخل بالقميص ديال على انت عارف انا جدوري منين؟ لا لا، مغربي باين، رضوان مغربي. واش انت ماكش مغربي؟ سينيغالي؟ انا قبايلي يا سيدي، انت مسطي ولا انت ما؟ انا قبايلي. ان شاء الله، هاني قلت لك الايام بيننا، اش عايز نهضر لك؟ شوف، كنتو شوف. انا جيت نصحتك ولي تقول لي واش هذا تهديد؟ يا ودي ربي يسهل، دير واش تحب، راك كبير تعرف صلاح. راه من بين المكونات ديال الهوية المغربية الامازيغيه. انت ما ضمنيش وما عارفش مع من تتهضر، واش عربي ولا امازيغي. Drapeau تاع الماك. وانا شخصيا اعتز بالهوية الامازيغية ايما اعتزاز، انا ربما راه متشدد الامازيغية اكثر من شي وحدين كيقولوها. امين. رانا كامل وريه. امازيغ. اسمع، وريه. هذا شيء. وريه علم الهوية الامازيغيه، الهوية الامازيغيه. قلت له وري لي علم تاع الماك عنده. انا ال PC. غنوريك الهوية الامازيغية واللي عندنا في المغرب وعندك في الجزائر وكاينه في تونس وكاينه في لاس بالماس وكاينه في ليبيا وكاينه في مصر. نوريك علم. كاينه، انا عندي remarque برك، دقيقه، remarque. انا نقول دابا عندنا ساعة وحنا قاعدين نتناقشوا منا، ما فهمتش رضوان، ما عندك لا دعم لا والو، ولا غير تكباس هكا غير. انا فقر. انا عندي غير الفقراء يعني. فقراء برك ما كانش راكم فقراء يا صاحبي، انا عم بالي غير حنا فقراء. انتم ثاني كيما حنا. اكثر منكم. نوريك العلم اللي كيرمز حنا للهويه. غادي نديروا ال live باش نبداو نكريسيو عباد الله هنايا. وريه وريه. ما ماشي لا دعم، ما أنت شوف، ندافع. ما بغيناش. هذا الرمز كيخرج عندنا حنا للشارع. انا راه عروبي كنهضر معاكم وفخروا توري لي انا، وريني في هاد الانترنت. زيد اللي هنايا بالاحمر، ياك؟ زيد اللي هنا بالاحمر، عاود شوفها هنايا باش كاينه. عادي جدا. عاود شوفها باش كاينه هنايا. بالحمر. باش كاينه هنا. بالحمر. بالاحمر. حمراء، وكاين الزرق، وبلاتي ياك، كاين الاحمر، كاين هنا الاحمر وكاين الزرق وكاين الصفر، ياك؟ ايوا تصنت، ايوا بلاتي، قلنا الاحمر والزرق والصفر، وتثبت معايا دابا. ما تكونش. شنو هذا؟ الاحمر والزرق والصفر. انت مالك عندك عقده مع الامازيغيه؟ مالك؟ ادخل دير لي عالم الماك والتوارات، هذه normal يا خويا، عادي، دير لي plaisir يا سي صاحبي، دير اكتب عالم الماك نشوفوه في جوجل. الله يسهل عليك، عندك انت اشكال مع الماك، انا ما عنديش اشكال معاها. عندك اشكال. هذا راه عنده اشكال مع الامازيغيه، هذه راه مصيبة كحلة. راك في بلادك ما عند، شوف، راك في بلادك عندك الحق. انا قلت لك باللي هذا le maillot يستفز les Algériens، تدبر راسك. شغلهم هذاك. الى les Algériens كتستفزهم الثقافة الامازيغيه، العز الامازيغن. ما زيد نقولها لك. تستفزنيش. أنا. اسمع اسمع، انا الامازيغية راهي هوية تاعي. سيدي محمد بن عبد الكريم الخطابي امازيغي، عسو بسلام البطل امازيغي، زيد احمد امازيغي، محمد الزياني امازيغي. لا لا، انت طلعت وتقول جمهورية القبائل و je sais pas. واللي قال جمهورية القبائل دابا؟ سمعتني قلت دابا انا جمهورية القبائل انا ولا رضوان؟ دركا ما قلتش، دركا ماشي دركا. ومن حقي. فوقاش؟ من حقي نتضامن مع جمهورية القبائل، ماشي من حقي؟ Voilà، في سياق اخر من حقي يعطيك نتضامن مع فرحات الصحة. مهني لانه يناضل على قضية الحق. عادي. يا ودي اسمع، ناضل ناضل على بلادك. انا ناضل من اجل انا. في الامور وانت في مالك؟ الامور. وانت مالك كتضامن مع القضية الفلسطينيه؟ مالك كتضامن مع البوليزاريو؟ حتى انا من حقي نتضامن مع القبائل. علاش؟ دقيقة دقيقه، القضية الفلسطينية كيما الماك، كيما فرحات مهني. متضامن مع واحد. هي قضية تحرر على القضية الفلسطينية بحال قضية الماك، قضية تحرر من براثن الاستعمار. تماما. صار هكا. هكا. بالك باللي كنت تروح للقبائل تلبس هذاك التريكو يحرقوك. علاش؟ واش نتوما حتى مجرمين؟ حنا الا عماك الله ومشيت سميتو، مشيت لسميتو، مشيت للعيون، ايوا سير لبس تما يا اخي الخرقة ديال البوليزاريو، واش يديروا لك صحراوه الولاد بصح أنا كليم. حاجة اسمها. واسمع، ولاد سيجي كليم الاقحاح. اللي قدموا البيعة لسيدنا. سير للداخله ولبس حداهم البوليزاريو. بصح علاه نلبس انا حاجة ما تهمنيش وتخني فيها، نهضر كاع القبايل. ايوا حتى انا علاش غادي ندخل للجزائر ونلبسها؟ اش حزني بيك؟ لازم تكون صاحب قضية يا صاحبي، لازم تكون فحل الدركاز وين انت ما تقول انت انا قبائلي. صاحب قضيه، انا غير متضامن. صاحب القضية هو القبيلي، هو فرحات مهني، هو اكسل بالعباس، وهما الناس ديال القبائل، انا متضامن معهم فقط. ومتعاطف. إيه، بصح لازم تكون صاحب موقف، ماشي تهرب في ال virage الاول. انت تكون صاحب موقف يا اخي وهز الكلاش. كيقول لكم رضوان نعطيهم طويويره طيارة وحده، حتى انتم يكونوا رجال وعاونوا حتى انتم. لمن نمد انا صاحب موقف؟ انا مانيش خلاص فيها في الحكاية دي، ما تهمنيش. ياك انتم اصحاب موقف. ما تهمنيش، انا هاني معك ابن الجزائر محمد، انا ما تهمنيش انا القضية اللي تحكي عليها، انا تهمني تاع القبائل اللي تهمك تا ارواح تضامن معاهم، ما انا هذيك ما تهمنيش خلاص. تضامن، اعلن تضامني مطلق معاهم، شنو المشكله؟ وتعاطفي معاهم خوتي. إيه، في التيك توك برك ما عنده حتى معنى. وشوف انا اتضامن معه وامين يتضامن وعدد كبير فينا، فهمتي، كيتضامن ومن حقنا، شنو المشكله؟ وانت كيف القضية هذه تاع القبائل فقت بها في 2025؟ ومن حقي يا اخويا، الناس بغات دير تسمع حتى 2025 باه تضامنت معاهم انت. وانا مالي؟ والناس بغاو يديروا دولة ديالهم، بغاو يديروا حكومه، عندهم حكومة مستقلة ديالهم. انا مالي؟ نقول لهم الله يسهل عليكم، اتضامن واتعاطف معكم عادي، واش ماشي من حقهم؟ واش هما ماشي ناس؟ رضوان رضوان، ما تديهاش من ناحية تاع تقول له تهديد ولا ماشي تهديد، انا خاوه نقصروا. لا ما نشوف، ماشي كنهددو، وحنا دابا كنتكلموا بناء على ما ورد في الدستور الجزائري ديال حق الشعوب في تقرير المصير. هذا مبدا عندكم في الدستور الجزائري. فين راه المشكل؟ الناس باغيين يديروا تقرير المصير، مالك انت؟ انا نعطيك سؤال برك اخي، هادو القبائل عندك حدود جغرافية للدولة تاعهم؟ ديال من؟ انا عندي حدود جغرافية مع فلسطين. لا لا، عندك حدود جغرافية، تقول قيام دولة تاع القبائل عندهم حدود ما عندي جغرافية. حدود جغرافية مع القبائل، ما عندي حدود جغرافية مع فلسطين، ما عندي حدود جغرافية مع سوريا في 1973 ملي مشينا هزينا الكوابس مشينا كنعاونوه. ما عندي حدود جغرافية مع نيلسون مونديلا في جنوب افريقيا وجا عطينا الكوابس ودربنا له الناس ديالو هنا في المغرب. الله يا ودي. التراث يا التراث، ما تخرجش hors sujet. انت قاعد تقول باللي شعب يحق تحقيق باش انا معاك في جد تواصل ال sujet، قال لك خرجت على ال sujet. دقيقة دقيقه، انت راك مع قلت لي متضامن معهم باش يديروا تقرير المصير. هذا الشعب اللي حيدير تقرير المصير عنده ارض، عنده ارض. bien sûr، وهما مشاو للامم، بيني وبينك دابا واحد الحاجة. دقيقه، وعندها حدود الارض هذه يا سيدي، اعطيني الحدود تاعها برك. يا راه سير. سير. راهم دخلوا الامم المتحده، سير قول الامم المتحدة راه يدخلوا ال dossier ديالهم. الدولة هذه اللي راهم حابين يديروا لها استفتاء، اعطيني الحدود تاعها وين جات. يا ودي سير قولها الامم المتحده. الصحراء الغربية كيحبوا يديروا استفتاء، كاينه حدود في الامم المتحده، الخريطة مرسومه. اعطيني الخريطة تاع القبائل هذه وين جات. دير نعطيك الخريطه. اه. وريه الخريطه، دير علم الجمهورية ديال القبيلة اخويا، نعطيوه الخريطة كي دايره. اعطيني الخريطة من الامم المتحدة ماشي من جوجل، parce que تاع الصحراء الغربية في الامم المتحده. انا نعطيك خريطة الله يجعلها وما تكون من ما نعرف. راه غنفاجئوا. لا، راك تهضر بالامم المتحده. راه ما تقوليش حق تقرير المصير. اسمع. شكون اللي ينظم تقرير المصير رضوان؟ ما كينظم، حنا ما عندناش تقرير المصير. يا ودي تقرير المصير شكون اللي ينظمه في اي منطقة في العالم، مانيش نحكي على المغرب. ما كاينش اخويا، حنا ما عندناش في اي منطقة في العالم، شغلهم هذاك، المغرب ما عندناش تقرير المصير. شفت كيفاش تهرب من السؤال؟ تنظموا الامم ما عندناش. المتحده. صاحبي ما عندناش، واش نقول لك هربت من السؤال؟ عندنا حاجة وحده، عندنا الحكم الذاتي، ما عندناش تقرير المصير. اللي بغى يقرر مصيره يمشي للامم المتحده، شغلو هذاك. بصح انتم من قبل كنتم دايرين تقرير المصير. خلينا، والله ما تهمني هذه، ربي يسهل عليها. لا لا، غير ما تهمنيش. لا، الله يرحم بك، اللي بغى يقرر مصيره كاين الصمته، كنقولوا حنا الصمته. في الاول كنتم دايرين تقرير المصير وكان خلاف شكون هو اللي يفوتي، est-ce que اللي كانوا قبل 75 ولا اللي جاو مع 75؟ البلاد بلادنا. الحكاية دي. البلاد بلاد. الخريطة ديال القبائل هي الخريطة ديال القبائل. راه امين، بلاد بلادنا، درنا تقرير المصير، من بعد بغينا نديروا الحكم، من بعد ما بغيناش نديروا الحكم كاع، داكشي ديالنا سوقنا، واللي بغى يقرر ربي يسهل. ها انت، ها هو الحدود الجغرافية ديال القبيلة، ها هي هذه. يعطيني الولايات وشو هذه؟ دي خريطة مرسومه دي تشبه تاع الامريكان، الولايات المتحدة هذه. لا، هذه ديال القبيلة. عطيني les villes، الخريطه، كي تدخل الامم المتحدة تلقى الصحراء الغربيه. ها هي، شوف ها الصفحه، شوف سميتها، ها جمهورية القبائل المحتلة ها. فيسبوك فيسبوك فيسبوك. ماشي شغلي انا. انا عطيتك خريطة واش طلبت؟ مني خريطه، انا عطيتك خريطه، سير تاكد انت واش هذا الشيء، واش هذه الخريطة بهذا الشكل عندك في الجزائر في منطقة القبائل في الشمال الجزائري ولا لا؟ واش منها البحر الابيض المتوسط ولا لا؟ او شوف، راك داير خط وملون. ماشي انا اللي هذا واش واش حتى انتم راكم درتو جبتوا العلم الفلسطيني ودرتوا هزيتوا الهلال والنجمه ديالكم وحطيتوه فيه، شنو درتوا زعما؟ لا لا لا. اش من انجاز حققتوا؟ انتم. ونقلب لك انا حتى على فرحه مهني من داخل اروقة الامم المتحدة وكيقول الاستقلال القبائل. ودي ما تصوتيش من sujet ل sujet يا راجل. ادخل الامم المتحدة تلقى الخريطة تاع الصحراء تاع القبيلة هادو ما كانش، ما انا تكزيستيش. راه وريتك الخريطه، راه غنصدمك من الامم المتحدة وغنضرب لك الخريطه. يلا ادخل وري لي خريطة تاع الدول في الامم المتحدة برك، هذا ما كان. غنصدمك في الامم المتحدة وغنوريك بانه خلينا في ال sport parce que والله نغلبك رضوان في هذه. خلينا في ال sport. أصبر. راك مدخلني في sujet ما يهمنيش. وغنوريك بانه الخريطة بلادك في الامم المتحدة كتبين عليها انه هذيك الحدود لا، الامم المتحدة اصلا لا تعترف بها من الامم وين المتحدة كاتبين؟ تحت من يلا ادخل دوك خريطة الدول في الامم المتحدة وشوف. تحت من الخريطه. لا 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 لا. ريالك. خريطه، اسمع، الخرائط 2000 2024. 2024 داروا تحديث الخرائط، في خريطة الصحراء، في خريطة المغرب، وفي خريطة الجزائر، وكاتبين من تحت يقول لك باللي هاد الحدود اللي هم مرسومين ممكن يتغيروا. غير ما pas تزربش. plus. ممكناش. ممكن يتغيروا. لا، ماشي ممكن يتغيروا، ما كتعترفش بهم الامم المتحده. يا امين امين، راه قال واحد النقطه. تعترف بها، كيفاش ما تعترفش بهم؟ هما اللي مديرين خريطه. اصبر اصبر، اش كاتبين بانه هاد الخرائط ماذا؟ هادوك الحدود اللي راهم مرسومين تاع الدول تاع العالم كامل غير ثابته. par exemple الروس داو شبه جزيرة القرم. ونفس المسالة كتنطبق عليك. وتنطبق عليك كيف كيف، تنطبق علينا كامل. كيف كيف، عليا وعليك، ياك كتنطبق عليك. انا كتقول لي عندي l'affaire في الامم المتحده، انت ما عندكش affaire في الامم المتحده، يعني الامر اليوم ينطبق عليك، متفقين؟ ينطبق على جميع الدول يا اخي، كاتبتها الامم المتحده، مش راني كاتبها. donc انت خريطة بلادك اليوم غير ثابتة باعتراف الامم المتحده. الدول كامل تاع العالم خريطة غير ثابته. واش même تاع كاتبينها؟ المغرب غير ثابته، ممكن تزيد تنقص. واش ممكن تزيد. كاتبينها على تحت من؟ انا خليني، انا قلت لك عندي مشكل في الامم المتحده، واش انت اليوم ما عندك حتى مشكل في الامم المتحده؟ ما عندك حتى مشكل؟ انا ما عندي حتى مشكل في الامم المتحده، حاجة باينه. كاتبين تحت من الخريطة بلادك ان هذه الخريطة غير ثابته، ممكن تبدل. ماشي تاع بلادي، الخريطة تاع العالم. حنا مكتوبة من كنهضروا تحت انها مش تحت من كل بلاد كاتبينها ولا لا؟ كاتبينها من تحت، bien sûr كاتبينها. هادشي اللي قلت لك قبيلة، هي راه الامم المتحدة راه ما كتعترف لكش، راه في اي لحظة تبدل لك الامور عادي. voilà، بصح تتبدل للدول اللي عندهم problème في هادو، كيما تاع تصفية الاستعمار، كيما هادو تاع وخريطتك النزاع. انت، خريطتك انت. لا لا، الخرائط العالم مكتوبة تحت، خرائط العالم، المفتاح تاع الخريطة اللي يجي من تحت يهضروا على العالم كامل، كيما دوك قلت لك روسيا دات شبه جزيرة القرم. وانا وياك متفقين. روسيا زادت. انا وياك متفقين. انا راه عطيتك انا مثال. انا قلت لك عندي اصلا مشكل في الامم المتحده، انا عندي مشكل، انت ما عندكش المشكل. عندي نزاع سياسي، مالو فرا المشكل؟ مشكل في الامم المتحده، انت ما عندكش مشكل في الامم المتحده، ولكن مكتوبة تحت من الخريطة بلادك aussi. واش كاين ولا ما كايناش؟ ايه bien sûr، هاني قلتها لك، قلت لك جميع الدول بما فيها كل كيهمنيش الدول. الجميع، ما كيهمنيش، كيهمني انت. خليني من الجميع، انت واش مكتوبة تحت لا منك؟ نهار يكون، دقيقة دقيقة دقيقه، ايه انا تاني اخضع ليها، ولكن انا الان ما عنديش مشكل. ايوا، ولكن دابا، ولكن ها هي دابا الماك دخلت داكشي. انت دابا حنا ماشي مشكل، حنا عندنا مشكل وكاتبينها، انت راه ما عندكش مشكل وكاتبينها لك، هذه راه لو ما مصيبه. تقدرش، اسمعني دقيقه، اسمعني نعطيك exemple برك. بارك، خلينا ننعسو، خلينا ننعسو. خلاص راح تنعس، راح تنعس يا خويا. الله يعافيك. Non، كيفاش نقولوا، ça a été un plaisir والنقاش كان في اطار الاحترام، ما كان لا سبان لا حتى حاجه. تحياتي اخويا. وشكرا. خلاص يا خويا، ان شاء الله تكون حاضر برك، يا ان شاء الله مرحبا، اروح معنا وشي. راه انت اللي خصو يقول لك رضوان مرحبا، وقيل الله اعلم. لا لا خويا، انا جاي لبلادي، على انا رايح لتل ابيب، انا رايح نسيبورتي الجزائر، انا جاي لبلادي اخويا، روح بالك نربحوا على لا، انت وجهك. جاي للمغرب باش تشجع المنتخب الجزائري، ماشي جاي لبلادك، اش كتقول؟ مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك. مرحبا بك. ايه، وانا المغرب normal، علاه؟ انا قلت لك انا.